الضحك فعلاً معد. العلماء وجدوا أن الضحك ينشط منطقة في الدماغ تعرف القشرة الحركية، ما يجعل سماع ضحك الآخرين يحفزك للضحك تلقائياً. نعم، مثلما يتثاءب الإنسان حين يرى غيره يتثاءب، يضحك أيضاً حين يسمع الضحك، حتى دون فهم السبب. إنها واحدة من طرق التواصل الاجتماعي العميقة التي تسهل الترابط بين البشر. والمثير أن الأطفال الرضع يضحكون حتى قبل أن يتكلموا. الضحك جزء من فطرتنا، وليس سلوكاً مكتسباً.